非常高兴，好在现场和各位来自埃及的朋友，来这么多客人呐，我们这个会客厅都显得拥挤了，这样我们非常高兴。أنا سعيد جدا في أن أتعرف عليكم وعلى جميع الأصدقاء المصريين. إن هذا الوقت هو وقت ضخم ويبدو أن هذه القاعة هي قاعة صغيرة لكننا نحن سعداء بذلك. 这个埃及啊，和中国一样，都是有着悠久历史的文明古国。这个无论过去啊还是现在啊，都在为人类的进步啊、发展啊做出贡献。所以我们两个民族啊、两个国家呀、在政治、经济、人文各个领域的交往啊和合作啊是由来已久的，是经得起啊时间呐、和历史检验的，前景呢也是非常好。 وإن مصر مثل الصين لديها حضارة عريقة وطويلة وكلا البلدين ساهم مساهمة كبيرة في التقدم البشري والتطور العالمي وتربط البلدين علاقات سياسية واقتصادية وثقافية الممتازة والتعاون بين البلدين ممكن يرجع إلى عمق التاريخ وممكن يثمد أمام امتحان الوقت ومستقبل العلاقات الثنائية بين البلدين هو مستقبل مشرق. 这个我们也没有忘记啊，埃及是阿拉伯世界啊，非洲地区啊最早承认新中国的国家之一。我们也没有忘记，在50年代、60年代啊，我们这个维护各自的国家独立，维护各自的国家主权，为了世界的和平稳定啊，曾经共同啊，在反对帝国主义和殖民主义的斗争中啊，并肩战斗啊，团结合作，谱写了很多友好的篇章。 إننا لن ننسى أبدا أن مصر من أوائل البلدان في القارة الإفريقية والعربية التي اعترفت بالصين الجديدة وكذلك لن ننسى أبدا أن في الخمسينات والستينات القرن الماضي إن البلدين يتعاونوا ويتوحد بعضهما مع البعض سعيا وراء الاستقلال وحماية السيادة وحماية السلام والاستقرار العالميين لمكافحة الإمبريالية والاستعمارية. 这个纳赛尔啊，这个当时在中国啊，成一个家喻户晓的这个阿拉伯世界的民族英雄，得到了中国人的这个深切这个爱戴。所以我们这些年来一贯这个同情支持啊埃及人民的这个正义事业，也支持啊埃及为阿拉伯民族啊这个团结统一啊，这个为这个推动阿以和平进程啊所做出的努力啊，我们一贯的支持理解。 وكذلك الرئيس عبد الناصر هو شخصية معروفة ومحترمة لدى جميع الصينيين وهو بطل عربي عظيم يتلقى الاحترام الكبير منا لهذا السبب نتفاهم وندعم القضية المصرية العادلة ونقدر الجهود المصرية في توحيد الصفوف العربية وعملية السلام بين الفلسطينيين وإسرائيل. 这个目前呢，这个埃及正在经历这个一个最困难的转型时期。全世界啊都在关注着埃及，中国人民啊也怀着极大的同情啊，这个关注着埃及事态的发展。我们现在今天这个在我们我注意到有这个4位这个啊，这个前政府的部长，还有5位是上届议会议员。 还有7、8个政党啊、政治组织和运动领导人，还有10多位媒体的代表，你们都是从埃及来的。我想首先请卡德先生和各位朋友介绍当前埃及的情况，增加一下我们对埃及问题的了解。
كثيرا. وقد لاحظت أن هذا الوقت يتم 4 وزراء سابقين و5 أعضاء في البرلمان السابق وزعماء في 7 أو 8 أحزاب السياسية و10 الممثلين في وسائل الإعلام المصرية، وأنتم جئتم من مصر، فنحن مستعدون لنستمع إلى عرضكم حول تطور الأوضاع في الساحة المصرية بزيادة معرفتنا بمصر. 还有宗教的领袖，还有这个民营协会的领导人，代表是非常广泛。 وكذلك يتم هذا الوقت الزعماء الدينيين وممثل لاتحاد الفلاحين، لذلك إن هذا الوقت يتمتع في تمثيلية واسعة. أود أن أستمع إلى كلمة أصدقائي. بسم الله الرحمن